بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم جبنا لكم واحد الوصفة اللي كنت درتها في الفيديو اللي فات، ديال تمرة الصور اللي كتصلح لتقوية المناعة، مزيانة للحساسية كما شرحت هذاك النهار. ولكن اليوم ان شاء الله باذن الله سبحانه وتعالى غنصاوبوا منها الشاي ديال هاد التمرة، تمرة الصور. بالفرنسي سميتها سيبريس، معروفة لدى الجميع، يعني معروفة. فين ما مشيتي كتلقى هاد التمرة، تمرة الصور موجودة، ولكن الإنسان مكيعرفش شنو فيها. في واحد يعني تقوية المناعة، إلا بغيتي تقوي المناعة ومزيانة للحساسية. كما قلت لكم في الفيديو اللي فات من قبل، غندير لكم الشاي ديالها. وبزاف ديال تلقى في التعاليق الناس كيقولوا لي بغينا كيفاش تصاوب الشاي غنصاوبو ان شاء الله باذن الله سبحانه وتعالى. الماده الاساسيه هي الصرو. هاد الماده ديال الصرو او تمره الصرو موجوده، كنجيبوها كنغسلوها مزيان. غنعطيكم المقادير اللي غنديرو فيها وحده بوحده، وتبعوا معايا باش تستافدوا مزيان. ما تزقلوش حتى شي حاجه، تفرجوا في هذا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تستافدوا مزيان. بالنسبه للناس اللي عندهم الحساسيه راه مهمه، هاد التمره مهمه بزاف بزاف للناس اللي عندهم الحساسيه واللي عندهم السعال تيكون في هاد الوقيته هادي ديال البرد. راه مهمه هاد التمره هادي. راه مزيان الا تبعتي هاد الفيديو، راه ان شاء الله تكون انت استفدتي مزيان وما تزقلش حتى شي ثانيه من هذا الفيديو. الماده الاولى غنحضروا يعني تمره الصور اللي هضرنا عليها، والماده الثانيه هذه راه معروفه، يعني العسل. هذا هو العسل الحر ديال النحل، طبيعي، ماشي العسل اللي كنشريوه في الاسواق، انما نمشيو عند شي نحال ويعطينا العسل ديال النحل. ما يكونش مخلوط، يكون عسل ديال النحل. ما كيهمناش يكون ديال السيدر اولا ديال الدغموس ولا ديال شي نوع اخر، وانما يكون عسل طبيعي. هنا عندي عسل، هذا عسل ديال عسل حر 100%، هذا 100% حر. هنا غنستعملوا الاناء، هنا فين غنطبخوا الشاي ديالنا، وعندنا 100 غرام ديال الماء. نعبروا هذا الشيء، نمشيو بتدقيق تدقيق 100 غرام ديال الماء. هنا عندنا تمرة الصور، هنا 40 غرام. الا ما عندناش الميزان في الدار كنمشيو عند شي مول الحانوت، كنديو هاد التمرات كنعبروهم وكنجيبوهم، وديك الساعه عاد كنبداو الوصفه ديالنا. وعندنا هادي، انا عندي مطفره عندي في الدار. نتوما الا عندكم شي وحده يعني رقاقين لي هادو، انا غنديباني بهادي، وانتوما راه غتكون عندكم في الدار. انا عندي غير هادي وغنستعملها ان شاء الله باش نحكو فيها. هاد التمره هادي غتحك هاك باش نستافدوا من يعني الماده اللي فيها. راه كاينه غير من برا، هاد الجلده اللي برا هي اللي كنستعملوا، هي كنشربوا في الشاي، هي باش كنصاوبوا الشاي. هاد الجلده هادي كما كتلاحظوها اللي في برا. وتبعوا معايا ان شاء الله. غادي ندوز على هاد هنايا باش نستافدوا من القشره ديالها فقط. القشره هي اللي غنديروا في الشاي. تبعوا معايا. بسم الله. وما تنساوش هذه راه كتغسل، نغسلوها مزيان، تيكون فيها الحشرات، يعني تيكون فيها تيديروا فيها الحشرات البويضات، يعني تيكون الحشرات في هاد الاماكن ديالها ولا تحت ديالها. واجب علينا نغسلوها مزيان باش ما تكونش فيها شي حشره وتضرنا
ملي نديرو هاد الشاي ويضرنا. بسم الله. فقط نستعملو غير القشرة ديالها كما كتشوفوا، غير القشرة، ما نستعملوهاش حيت ملي كنلقاو الخشب ديالها كنحبسو، يعني داك الخشب ما غاديش يتحك لينا، تنحكو غير المادة الليطرية اللي فيها من برا. كما لاحظتوا في الفيديو اللي حطيت في الاول، يعني فيه الموسيقى بزاف، كاين بعض الناس تيتشكاو من الموسيقى، فيها الموسيقى مجهدة شوية، ولهذا غندير هذا الفيديو هذا وهذه الطريقة هذه نديرها بلا موسيقى باش يستافد اي واحد. كما كتشوفوا ها هي تنديروا لها هكا، كما كتشوفوا شفتوها، غير المادة الليطرية اللي كنديروا في هذا الشاي، اللي هو شاي رائع وكيستعملوه الأطباء يعني خصو يكون بالتدقيق، يكون داكشي بالعبار، يكون داكشي هو هداك، ماشي شي يداوي حيد لنا. نستعملو الحبة الثالثة. انا ما عنديش الميزان، مشيت عبرتهم وعبرت عند واحد مول الحانوت، عبرت يعني باش نوصل 40 غرام، ما نفوتوش 40 غرام. وكنتمنى منكم يعني تشاركوا في هذه القناة هذه، شاركوا، ديروا لايك، وما تنساوش تشاركوا باش نتشجع في هذه القناة هذه، باش نوصل واحد العدد اللي هو مهم. حيت بلا بكم راه ما غاديش نوصلوا، وانما خصنا نوصلوا ان شاء الله باذن الله سبحانه وتعالى. صافي سالينا الحبات ديالنا، ودابا ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش غنديرو. كما شفتوا وهذا هو التمرة ديالنا من بعد حكيناها كتخرج بحال هكا. دابا غنوريكم الطريقة اللي غنديرو ليها. غنشدوها وغنديروها في واحد الاناء، اللي عندكم اي اناء، يعني انا غنديرها في هذا البريريت الصغير، غنديروها هنايا. كما كتشوفوها هي هادي، وغنزيدو عليها هاد التمرات اللي حكينا اللي خرجنا منهم هاد القشرة هادي، حتى هما غنديروهم باش يعطيونا ديك المادة اللي خلينا فيهم هنايا. وغنزيدو عليهم 100 غرام ديال الماء، هو هذا. ودابا غنخليكم غنمشيو نطبخوهم في البوطة ديالنا، وغنحسب ليهم ربع ساعة، ولكن من بعد يغلى الماء، ديك الساعة تا يغلى الماء عاد نحسب لهم ربع ساعة ونحطوه
وديك الساعة نتلاقاو نشوفو الطريقة النهائية ديال الشاي ديالنا، وإن شاء الله تبعونا، ما تمشيو حتى فين، غنرجعو لكم. من بعد طبخنا تمرة الصارو هنا في هاد البريريد الصغير. غادي نديرو العسل ديالنا هنايا في هاد الكاس هذا، فهنا فين غنخويو الشاي ديالنا طبخناه. خليناه، غنعاودو كيفاش طبخناه. كنحطوه فوق النار، يعني ملي كيغلى كنحسبوا ليه ربع ساعة ما نفوتوهاش، وغادي يجي واحد الشاي يعني رائع رائع. ان شاء الله غنديرو العسل ديالنا طبيعي، غنكتفي ندير غير هاد العسل هذا فقط. والعسل الاخوان ولا الاخوات اللي كيتفرجوا في هذا الفيديو هذا، اي واحد يتفرج، ما كنستعملوش الحديد، الماده الحديديه، انما كنستعملوا العود، هو باش كنهزو العود باش ما يفسدش لينا العسل ديالنا. بسم الله، كنخويه في الاناء ديالنا كما كتشوفوا بالطريقه هذه. كنديروا تقريبا واحد ملعقه ديال العسل تقريبا. من بعد كنجيبو الشاي ديالنا كما غتشوفوا، هو هذا راه باقي سخون. علاش كنحطوا العسل هنايا وكنخويو عليه مباشرة هذا الشاي هذا ما حد باقي سخون، باش هذا العسل هذا يذوب لينا في هذا الشاي هذا. بسم الله. ولا بد نصفيه بالصفايه ديالنا اللي موجوده عندنا في البيت. ان شاء الله غنصفيوه بواحد الطريقه. كما كتشوفوا هذا هو الشاي ديالنا. وديك الساعه غنجيبو العود ديالنا اللي درنا فيه اللي زينا به العسل ولا شي حاجه، وديك الساعه نحركوه مزيان باش يتخلط داك العسل اللي عندنا. وكنشكركم بزاف الناس اللي كيشجعوني واللي كينضموا الى هذه القناه كيشاركوا معنا، وكنشكر الناس اللي غادي يجيو ان شاء الله يشاركوا معنا. مرحبا بكم. وانا كندير محتوى ديال النحل، لهذا النحل العسل ديالي دخلته مع هاد العشبه هادي او تمره الصارو او بالفرنسي السيبريس. راه موجوده هاد العشبه هادي، راه موجوده في اي مكان. صافي، هذه هي الطريقه ديالنا. وما كنساوش هاد الطريقه هادي اللي عنده هاد الامراض هادي كتقوي المناعه، خصوصا هاد المرض هذا اللي كاين دابا اللي كيف كيعادي الناس. راه مهم هاد العشبه ليها، ومزيان هاد الناس اللي عندهم الحساسيه بزاف اللي مريض بالحساسيه راه مهم هاد العشبه هادي يديرها. هاد العشبه هادي كدار صباحا ومساء 2 مرات في الاسبوع من واحد 20 يوم ان شاء الله غتشافي ولا غتشافى الا استعملتي هذا الدواء بالنظام. هاد العشبه هاد التمره هادي بالنظام ان شاء الله واحد 20 يوم راه داك الالم ديال الحساسيه ولا السعال ولا شي حاجه راه تبقى بطله. وكنتمنى لكم ان شاء الله تشاركوا في هذه القناه، وشكرا.